بتعالج عندي فرق عاطفي، شيء لا منطقي. كل اللي يدخل حياتي سيبها يمشي منها بيختفي. طبعي زي طبع ابويا، انا من صغري طول عمري مش بعيد من اي حاجه وماشي دغري. توقع اني ممثل شاطر هيسقفولي. في الحب والغرام ماليش حبيب، زي ما تقول كده لسه مجاش نصيب. دايما علاقاتي منتهية، سوء تفاهم من البشرية. في لحظة جميلة ما بينا عادية بتتحول لفرق أسرية. بحاول أنسى اللي فات وساعتها ترجع الذكريات. برجع وأقول العيب ده فيا ولا في المجتمع الكداب. وقت لما ببقى لوحدي بحس بالملل، فبلهي نفسي في أي حاجة ممكن تتعمل. على رأيهم الوحدة قتالة، فبلقى نفسي سرحت دخلت في حالة. شعور غريب من السقوط وطاقة سلبية لا تحتمل. بتعالج عندي فرق عاطفي، شيء لا منطقي. كل اللي يدخل حياتي سيبها يمشي منها بيختفي. مع اني بتلقائية مشاعري صادقة وحقيقية. ليه يشوفوني من الهوية ما يفهموش اللي في النية. بتعالج عندي فرق عاطفي، شيء لا منطقي. كل اللي يدخل حياتي سيبها يمشي منها بيختفي. مع اني بتلقائية مشاعري صادقة وحقيقية. ليه يشوفوني من الهوية ما يفهموش اللي في النية. انا من صغري طول عمري مش بعيد من اي حاجه وماشي دغري. لكن الحياه رفضاني اعيش عندي طريق السعاده. برضو مصر هفضل اقاوح فيها كالمعتاد كالعاده. عايش جوه سيناريو دراما وفيلم ومسرحيه. تايه وسط الوشوش ادور على كلمه مصداقيه. توقع اني ممثل شاطر هيسقفولي. مش هي دي الحكايه بجد لما تعرفوني. بشكل عام في الحياه حاسم قراري كويس. تلاقيني عكسه في المشاعر تقولش تقدر مهيس. مش ماشي هنتاني كلامي ولا دخل اتسلى. ده اللي في قلبي على لساني لو حسيته هتتهنى. جربت نكون مع بعض من البدايه، فرقت فعلا جدا بوجودك معايا. حبيت اشارك فرحتي بيك وحزن ما ويايا. لقيتك فجأة دمرتني ونهيت كل الحكايه.